والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، هذه حلقة جديدة من برنامجكم السابقون الأولون. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يتقبل منا، وأن يجعل هذه الكلمات في صحيفة حسناتنا، وأن ينفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إخواني وأخواتي، لا يزال حديثنا موصولا في ذكر شيء من فضائل الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأظن لو خصصنا الحلقات تلو الحلقات حتى نتكلم عن جميع هذه الفضائل فإننا لن نتمكن من إعطاء هذا الرجل حقه، ولكنها إشارات أيها الإخوة الكرام، ونقطة في بحر من فضائل هذا الرجل العظيم الذي صدق بنبينا صلى الله عليه وسلم أتم التصديق، ونصر دين الله عز وجل نصرا مؤزرا عظيما. أيها الإخوة الكرام، عندما نقرأ في آيات القرآن العظيم قد أحيانا بسبب خفاء تفسير بعض الآيات عنا لا ننتبه أن بعض الآيات لها قصص ومناسبات وترمي إلى أشياء معينة ذكرها أهل العلم الذين اعتنوا بتفسير كلام الله سبحانه وتعالى. ذكر أهل العلم في تفسير قول الله عز وجل: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى، أن المقصود بهذه الآية هو الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. بل حكى بعض أهل العلم إجماع العلماء أن المقصود بهذه الآية هو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ولاحظوا سلمكم الله عز وجل أن هذه الآيات التي ذكرناها قبل قليل في ختامها ولسوف يرضى، أي إن الله عز وجل أعد لهذا الرجل العظيم من الأجور الأخروية ومن الدرجات والحسنات الكبيرة العظيمة الجليلة ما سوف يرضيه عند ربنا سبحانه وتعالى. فالله عز وجل هو الشكور الشاكر، يجزي على العمل القليل الجزاء الكبير والأجر العظيم والحسنات الكبيرة. كان نبينا صلى الله عليه وسلم جالسا مع الصحابة الكرام، فقال عليه الصلاة والسلام: إن عبدا خيره الله عز وجل فيما عنده وفي الدنيا، فاختار هذا العبد ما عند الله سبحانه وتعالى. فبكى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما سمع هذا الكلام من نبينا صلى الله عليه وسلم. تعجب الصحابة الكرام: لما يبكي الصديق عندما سمع هذا الكلام من نبينا صلى الله عليه وسلم؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم يذكر أن رجل خير بين أن يختار ما عند الله والدنيا، فاختار هذا الرجل ما عند الله سبحانه وتعالى. فتفطن الصحابة بعد ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم إنما يعني نفسه، أي أن الله عز وجل خيره بين البقاء في الدنيا وبين ما عند الله عز وجل، فاختار نبينا صلى الله عليه وسلم ما عند ربنا عز وجل. وفي هذا إشارة إلى دنو أجل نبينا صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر الصديق، لا يبقين باب في المسجد إلا سد إلا باب أبي بكر الصديق. وفي هذا تنبيه وإشارة إلى أن الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه نصر دين الله سبحانه وتعالى، وقدم لهذا الدين وتصدق بالصدقات العظيمة والصدقات الكبيرة. من الجوانب التي تميز بها الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه أنه كان منفقا جوادا يعطي الفقراء والمساكين، وأيضا كانت عنده أعمال خيرية إخوان الأفاضل استمر أجرها إلى يومنا هذا بإذن الله عز وجل، كما سيأتي معنا بعد قليل إن شاء الله تعالى. أيضا إخوان الكرام، هذه مجالات الخير التي فعلها الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه أدته وقادته إلى مسألة وموضوع مهم جدا. النبي صلى الله عليه وسلم يجلس مع الصحابة الكرام فيتكلم، فيقول بأن الناس يدخلون الجنة يوم القيامة على حسب الأعمال الكثيرة الصالحة التي كانوا يؤتون بها. من كان من باب الصلاة يدخل من باب الصلاة، ومن كان من أهل الصلاة يدخل من باب الصلاة، ومن كان من أهل الصيام يدخل من باب الريان، ومن كان من أهل الصدقة يدخل من باب الصدقة. فالصديق سأل النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، يوجد أحد يدخل من جميع هذه الأبواب؟ فقال نبينا صلى الله عليه وسلم: نعم، وأرجو الله عز وجل أن تكون من هؤلاء الذين يدخلون الجنة من جميع أبوابها. لما نال الصديق هذا الأجر العظيم من
ربنا سبحانه وتعالى ناله لأنه نوع في العمل الصالح. وفي هذا تنبيه لنا إخوان الكرام، فإن بعض الأشخاص مثلا في جانب الصدقة يحب أن يعطي الفقراء ويحب أن يعطي المساكين، ولكن أرى بأن من وسع الله عز وجل عليه فليعطي الفقراء وليعطي المساكين، وأيضا ليتميز في الأعمال الخيرية والمشاريع الخيرية. قد يقول لي قائل الآن من الإخوة المشاهدين والأخوات المشاهدات: وكيف هذا؟ بعض الأشخاص مما وسع الله عز وجل عليهم لا يكتفون بإعطاء الفقراء والمساكين، ولكنهم يبنون مثلا المستشفيات ويبنون المدارس ويعطون بعض الأمور للناس التي تكون سببا لإدخال الرزق ودر الربح عليهم. فصار العمل الخيري إخوان الكرام ليس عبارة عن بناء مسجد فقط، وإنما عبارة عن تعليم، وإنما عبارة عن سعي لنقل هؤلاء الفقراء والمساكين من حال الضعف والفقر والمسكنة إلى حال الغنى والإنتاج والعطاء. وهذا توفيق عظيم جدا من ربنا سبحانه وتعالى لمن يقبل على مثل هذه الأمور. فإن بعض الأشخاص ممن وسع الله عز وجل عليهم يفعلون العمل الخيري فتنتفع به أمة عظيمة وكبيرة جدا من الناس، وذلك فضل الله عز وجل يؤتيه من يشاء. عندما نتكلم أيها الأحبة الكرام أن الصديق زوج النبي صلى الله عليه وسلم ابنته عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، هنا نقطة ومسألة لا نلتفت لها. الغالب إخوان الكرام، وهذا واقع نراه من حال كثير من الناس، أن الرجل لو زوج ابنته لصاحبه أو لصديقه قد يقع بينهما شيء من الخلاف والاختلاف على بعض المسائل. حتى بعض الناس يتحاشى أن يزوج ابنته بعض من يعرفهم خشية أن يخسر هؤلاء. وأما الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه زوج ابنته نبينا صلى الله عليه وسلم، فما ازداد إلا حبا لنبينا عليه الصلاة والسلام، وما ازداد نبينا صلى الله عليه وسلم إلا حبا للصديق ولابنته عائشة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وهكذا هي العلاقات الطيبة إخوان الكرام، لا تتأثر بمسائل الدنيا. ما بالنا نرى كثيرا من الناس يكونون أقارب وأرحام علاقتهم طيبة، إذا وقعت بينهم المصاهرة، ابن فلان أخذ ابنة فلان، تقع بينهم الخلافات والشقاقات، بل يكون هذا الزواج سببا لقطيعة الرحم وللتهاجر والتقاطع ودخول المحاكم وغير ذلك بين العائلة الأولى وبين العائلة الثانية. وهذا والله الذي لا إله غيره أمر سلبي جدا ونقطة سيئة كبيرة جدا. لما تقع مثل هذه الأمور؟ تقع لأن كل طرف من هؤلاء يصر على أخذ حقوقه كاملة، ولا يريد أن يعطي الطرف الآخر شيئا من حقوقه. وإنما العقل والحكمة والعدل أن يأخذ الإنسان حقه ويتغافل ويتنازل عن بعض الأمور حتى تمشي الحياة على أتم وجه، وحتى تستقر الأمور، وحتى تكون الحياة بين جميع الأطراف متناسبة متناسقة، لا اختلاف فيها ولا اضطراب. ما نشهده إخوان الكرام وأخوات الكريمات من تعجل وتسارع بعض الناس في مسائل فصل الحياة الزوجية وإنهاء الحياة الأسرية أمر مؤلم جدا وينذر بشر عظيم. فإن الأسر المتوادة المتحابة إذا وقع بينهم شيء من المصاهرات رأيت بعد ذلك الخلاف الكبير والخلاف العظيم. ولكن محبة الصديق للنبي صلى الله عليه وسلم لم تكن لأجل مسائل الدنيا، وإنما كانت لله عز وجل، ونصرة وحبا لله ولنبيه صلى الله عليه وسلم. لذلك استمرت هذه المحبة وهذه العلاقة الطيبة إلى أن لقي النبي صلى الله عليه وسلم ربه، وإلى أن خرج أبو بكر الصديق من هذه الدنيا. وأما إذا كانت العلاقات الأسرية مبنية على شيء من المصلحة وعلى شيء من متاع وحطام الدنيا، هنا سيدب الخلل إخوان الكرام، ويقع النقص وتقع الزلات وتقع الأمور التي لا تحمد عقباها بين مختلف الأسر وبين مختلف العوائل. أيضا إخوان الكرام، قبل قليل تكلمنا بأن الصديق رضي الله عنه لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم فيقول إن عبدا خيره الله عز وجل فيما عنده بين البقاء في الدنيا فاختار هذا العبد ما عند الله عز وجل، هنا لما سمع أبو بكر رضي الله عنه كلام النبي صلى الله عليه وسلم بكى مباشرة. هذا دليل على ماذا؟ أحيانا لتوطد العلاقة بين الطرف
الطرف الأول وبين الطرف الثاني، أنت تفهم كلام هذا الشخص بمجرد أنه تكلم ولو بالكلمة العادية، لأنك تعرف طباع هذا الإنسان وخالطته عن قرب، وتعرف بعض الإشارات التي يستخدمها أثناء كلامه وأثناء حديثه، لأنك صرت قريبا جدا من قلبه ومن وجدان هذا الإنسان. كذلك كان الصديق مع نبينا صلى الله عليه وسلم. وانظروا إلى المشاعر الطيبة التي كانت في قلب الصديق تجاه النبي صلى الله عليه وسلم. الصديق رضي الله عنه كان كبيرا في العمر، والنبي صلى الله عليه وسلم كان أسن وأكبر من أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. لكن الصديق لما سمع النبي صلى الله عليه وسلم يشير إشارة إلى دنو الأجل ما تحمل رضي الله تعالى عنه وأرضاه، بكى مباشرة. رجل يبكي أمام الناس، لا تظن بأن هذا الأمر هين أو أن هذا الأمر سهل، ولكن قلب امتلأ بحب النبي صلى الله عليه وسلم. عند ذلك سنجد منه كل هذا التفاعل والتأثر إذا سمع شيئا من كلام نبينا صلى الله عليه وسلم. من النقاط إخوان الكرام وأخوات الكريمات التي قد يجهلها البعض عن أبي بكر الصديق، أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان معبرا للرؤى، وكان يعبر الرؤى بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. وكان يطلب من النبي عليه الصلاة والسلام إذا عرضت عليه بعض الرؤى: يا رسول الله دعني أعبر هذه الرؤى، والنبي صلى الله عليه وسلم يقره على ذلك. هذا دليل على ماذا؟ دليل على علو كعبه رضي الله تعالى عنه وأرضاه في مسألة تعبير الرؤى، بدليل أنه يعبر الرؤية بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم يسمح له بذلك. وهذا أيضا تنبيه إخوان الكرام أن علم تعبير الرؤى لابد أن يؤخذ عن أهل الاختصاص وعن الأشخاص الذين عرفوا فيه ممن يعبرون الرؤى بعلم وانطلاقا من أدلة كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. وأما أن يتكلم الإنسان في هذا العلم من باب الشهرة والرياء والسمعة وصرف أبصار الناس وأنظار الناس إليه، فهذا أمر إخوان الكرام لا يصح ولا يليق ولا ينبغي. أيضا إخوان الأفاضل، النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول للصحابة الكرام: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، خاصة في مرض وفاته عليه الصلاة والسلام. وكان يوكل أبا بكر الصديق أن يصلي بالناس إذا خرج لمهمة أو ذهب إلى منطقة بعيدة عن المسجد النبوي. في هذا تنبيه إخوان الكرام إلى عناية الصديق بالقرآن الكريم. قد يقول لي قائل: وكيف أخذت هذا الاستنباط أو هذا الاستدلال؟ يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، أي الأقرأ والأحفظ لكتاب الله هو الذي يكون إماما بالناس في الصلاة. فالنبي صلى الله عليه وسلم عندما كان يوكل أبا بكر الصديق أن يصلي بالناس ويقول: مروا أبا بكر فليصلي بالناس، هذا دليل على شدة عناية الصديق بكلام الله عز وجل وبالقرآن العظيم. وهذه هي أخوان الكرام من درجات الإمامة، أن يكون الإنسان إماما في العلم، إماما في العمل، إماما في العناية بكلام الله عز وجل. ومن أراد أن يحيي الله عز وجل قلبه ويلين هذا القلب عليه بالإقبال على كلام الله سبحانه وتعالى، يقول ابن القيم عليه رحمة الله تعالى: فتدبر القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر القرآن. فمن أقبل على القرآن بتدبر وتفكر وخشوع واستجابة لأمر الله عز وجل في تلاوة القرآن العظيم، وجد لذلك خيرا عظيما وفضلا كبيرا وراحة لا يعلم بها إلا ربنا سبحانه وتعالى. لذلك كان الصديق عندما يقرأ القرآن كان يبكي تعظيما وخشية لله عز وجل، حتى وصف فقيل عنه: لا يملك نفسه إذا قرأ كلام الله سبحانه وتعالى. فلذلك إخوان الكرام لنقبل على القرآن العظيم دائما وأبدا، ولنجعل هذا الأمر شعارنا ودثارنا، كما قال بعضهم: اجعل أنيسك قرآنا ترتله وقت النهار وفي ليل وفي سحر. عند ذلك سنجد بأن لقلوبنا إخوان الأفاضل، سنجد أن لقلوبنا راحة عظيمة مع القرآن العظيم. وأما الإنسان إذا كان لا يقرأ القرآن وبعيدا عن الذكر وكلام الرحمن سبحانه وتعالى، ثم يأتيك ويشتكي قسوة القلب، الآن عرفنا بارك الله فيكم لما كان الصديق على هذا القلب الرقيق الخائف الوجل من الله سبحانه وتعالى، لأنه كان متبعا للسنة، معظما لشعائر الله، مقبلا على تلاوة القرآن، مقبلا على ذكر الله عز وجل،
مكثرا من العمل الصالح. وهذه والله إخوان الأفاضل أبواب عظيمة جدا من أبواب الخير. حياتنا في هذه الدنيا أيام معدودة. أبو بكر الصديق عاش رضي الله تعالى عنه وأرضاه 63 سنة، ولكنه يدخل الجنة من أبوابها الثمانية كلها رضي الله تعالى عنه وأرضاه. هذا دليل على ماذا؟ أنه أكثر من العمل الصالح، وبارك الله عز وجل له في حياته وعمره، فعاش السنوات القليلة ولكنه فعل الأعمال العظيمة التي تنفعه عند الله عز وجل يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. توفي رضي الله عنه قبل سنوات طويلة، ولكن ذكره إلى الآن موجود، وذكره باق إلى أن يرث الله عز وجل الأرض ومن عليها. إخوان الكرام، قد تستغربون إذا سمعنا بأن أبا بكر الصديق كان مكثرا جدا من العمل الصالح. والأمر الغريب إخوان الكرام أنه كان مكثرا من العمل الصالح، وكان رقيقا كثير البكاء من خشية الله، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم بشره في القرآن العظيم، بشره صلى الله عليه وسلم في عدة أحاديث بأنه من أهل الجنة. والقرآن العظيم إخوان الكرام أشار بأنه من أهل الجنة كما ذكرنا قبل قليل في الآيات إخوان الكرام: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. وأما أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم التي بشرت الصديق بالجنة فهي أحاديث كثيرة ومتنوعة. يكفي أن النبي صلى الله عليه وسلم نص فقال: أبو بكر في الجنة. فالصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما سمع هذا الخبر ماذا فعل رضي الله عنه؟ ازداد من العمل الصالح، وازداد تقربا لله سبحانه وتعالى بمختلف وشتى أنواع القرب. وهذا والله مقام من مقامات الإيمان أيها الإخوة الكرام والأخوات الكريمات، بعيد جدا وعال جدا لا يقدر عليه إلا الخلص من عباد الله عز وجل. الواحد منا لو بشر بهذا الخبر لعله يتقاعس ويتكاسل ويتراخى عن العمل، ولكن الصحابة الكرام والصديق والعشرة المبشرين بالجنة لما بشروا بالجنة ازدادوا عملا وتقربا لله سبحانه وتعالى. كان النبي صلى الله عليه وسلم في مرة من المرات قد دخل بستانا من بساتين بعض الناس في المدينة النبوية، وجعل على باب هذا البستان أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فجاء أبو بكر الصديق، فانظروا إلى أدب الصديق مع النبي عليه الصلاة والسلام، فاستأذن أبا موسى في أن يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم. ذهب أبو موسى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن أبا بكر الصديق عند الباب يستأذن كي يدخل عليك يا رسول الله. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ائذن له وبشره بالجنة. فجاء الصديق وجلس عند النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا خبر إخوان الكرام آخر يفيد أن الصديق رضي الله عنه مبشر بالجنة. وفي هذا الخبر طبعا دليل على أدب الصديق مع نبينا صلى الله عليه وسلم. صحيح كان صاحبا للنبي صلى الله عليه وسلم دائما وأبدا، والله عز وجل قال: إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. والله عز وجل يقول: ثاني اثنين إذ هما في الغار. ولكن إخوان الكرام مع هذا استأذن قبل دخوله على نبينا صلى الله عليه وسلم. وهذا أدب رفيع وأدب عال جدا من الصديق مع النبي صلى الله عليه وسلم، لأن الإنسان إخوان الكرام مطالب أن يتأدب مع نبينا عليه الصلاة والسلام. والصحابة الكرام هم سادة الأدب مع نبينا صلى الله عليه وسلم. إذا تكلم النبي صلى الله عليه وسلم سكتوا، إذا قال شيئا استجابوا لما أمر به عليه الصلاة والسلام، وإذا أوصاهم بشيء استجابوا لأمره صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ تعلموا من مدرسة محمد بن عبد الله كيف يكون أدبهم مع النبي صلى الله عليه وسلم. وأيضا إخوان الكرام الواحد منا لا بد أن يكون متأدبا مع النبي صلى الله عليه وسلم. طيب قد يقول قائل: توفي النبي عليه الصلاة والسلام، كيف نتأدب معه الآن؟ من أنواع الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم أننا إذا ذكرناه نصلي ونسلم عليه، وهذا كان موجود عند الصحابة الكرام. والله عز وجل يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وهنا أنبه وأشير إلى نقطة وإلى مسألة. بعض الناس إذا أراد أن يختصر الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم يكتب صل أو يكتب صلعم، ونقول هذا أمر إخوان الكرام لا يليق
ولا ينبغي من تمام الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم أن تكتب صلى الله عليه وسلم، أو تصلي وتسلم على النبي صلى الله عليه وسلم بلسانك ولا تكتب صل أو لا تكتب صلعم. أيضا إخواني الكرام، من الأدب مع النبي صلى الله عليه وسلم والذي كان موجودا عند الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه التسليم والانقياد لسنته وخبره وأمره صلى الله عليه وسلم. ولا يحتاج أن نذكر أمثلة ونماذج على ذلك، فإن النماذج من حياة الصحابة الكرام ومن حياة الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه على الاستجابة لأمر النبي صلى الله عليه وسلم كثيرة ومتنوعة ومختلفة. أيضا إخواني الأفاضل، مما يبين أن الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه بشر بالجنة أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر بأن هناك في الجنة نوع من أنواع الطيور مثل الإبل ومثل البخت يأكل ويرعى من شجر وثمار الجنة. فقال الصديق: يا رسول الله، إن هذه الطير لطير ناعمة، طير سمان مترفة هذه الطير. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكلتها أنعم منها، أي من يأكلون منها أترف وأنعم من هذه الطير، وأرجو الله عز وجل أن تكون من هؤلاء. فهذا إخوان الكرام يبين أن الصديق بإذن الله عز وجل من أهل الجنة، فنقطع ونشهد بذلك لأن النبي صلى الله عليه وسلم بشره بدخول جنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وهذه والله إخوان الكرام بشرى عظيمة جدا من نبينا صلى الله عليه وسلم لأبي بكر الصديق، بشره بالجنة وأنه يأكل من هذه الطير وأنه يدخل من أبواب الجنة الثمانية إلى غير ذلك من النصوص. ولكن الصديق رضي الله عنه ما ازداد إلا عملا وتواضعا لله سبحانه وتعالى وإقبالا وإخباتا لله عز وجل. كان الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم يعرفون للصديق فضله وقدره، ويعرفون أن هذا الرجل يحبه النبي صلى الله عليه وسلم حبا عظيما كبيرا. لذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يقول: أبو بكر سيدنا وأعتق سيدنا، يقصد بلال رضي الله تعالى عنه وأرضاه. أبو بكر سيدنا أي المقدم فينا، فهو إمامنا، ونحن الصحابة نكون وراء أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه، لأنهم علموا إخوان الكرام من مختلف مواقف الصديق مع النبي صلى الله عليه وسلم كيف كان النبي عليه الصلاة والسلام يحبه ويقدمه في جميع المواقف وفي جميع الظروف وفي جميع الأحوال. يبعثه إماما على الحج، يقدمه على الصلاة، يوصي الناس بأن يرجعوا إليه بعد موته عليه الصلاة والسلام كما سيأتي معنا بإذن الله سبحانه وتعالى. أيضا أيها الإخوة الكرام، مما يبين أن الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان معروفا بتقدمه عند الصحابة الكرام أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: كنا نخير بين الناس في زمن النبي صلى الله عليه وسلم. ولاحظوا أن هذا التخيير وهذا التفضيل من الصحابة الكرام في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، أي النبي عليه الصلاة والسلام يسمعهم ويعلم أنهم يخيرون ويفاضلون بين الصحابة الكرام. فكنا نقول أبو بكر ثم عمر ثم عثمان، أي أن الصحابة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم كانوا يجاهرون وكانوا يصرحون أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه هو أفضل الصحابة، فهو إمام السابقين الأولين. هذا دليل على ماذا؟ دليل على أن تقدم أبا بكر الصديق على جميع الصحابة وسائر الصحابة إجماع من الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. أيضا إخوان الأفاضل، مما يبين فضل أبا بكر الصديق وأنه كان محبوبا عند الصحابة الكرام أن بعض الصحابة كانوا يسمون أبناءهم باسم أبي بكر. فعلي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان عنده ابن اسمه أبو بكر. فهذا تنبيه أن الصحابة الكرام رضي الله عنهم وأرضاهم كانوا يحبون الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه حبا عظيما. إخوان الكرام، من الجوانب التي قد لا يعرفها البعض عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه كان نسابة معروفا بأنه يعلم في الأنساب علما عظيما. حسان بن ثابت إخوان الأفاضل لما شاعر النبي صلى الله عليه وسلم لما هجا كفار قريش النبي صلى الله عليه وسلم ذب هذا الشاعر عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكتب القصائد العظيمة في مدحه صلى الله عليه وسلم والرد على الكفار، حتى قال له النبي عليه الصلاة والسلام: أهجهم وروح القدس معك، سيؤيدك الله يا حسان، ويعينك ربنا سبحانه وتعالى إذا أنت كتبت القصائد في نصرة الله ونصرة النبي صلى الله عليه وسلم. فقال حسان: سأهجوهم وأرد على هؤلاء الكفار. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: إن لي فيهم نسبا. قال حسان: سأستلك من بين هؤلاء
كما تستل الشعر من العجين. قال ائت أبا بكر الصديق فتعلم منه نسب قريش، حتى إذا أراد حسان يرد على الكفار ما يتعرض إلى نسب النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا دليل إخوان الكرام على أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه كان صاحب ثقافة شاملة. إخوان الأفاضل، كان إماما من أئمة الدين، وكان عالما ربانيا، وكان معبرا للرؤى، وكان نسابة إلى غير ذلك من الصفات والخصال الحميدة الطيبة التي جمعها الله عز وجل في هذا الصحابي الجليل وفي هذا الرجل العظيم الذي خدم دين الله سبحانه وتعالى. مما يبين أيها الإخوة الأفاضل حرص الصديق على تعلم العلم من نبينا صلى الله عليه وسلم، أنه قال للنبي عليه الصلاة والسلام مرة: يا رسول الله علمني دعاء أدعو به في صلاتي. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: قل سبحانك اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. الصديق يطلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه ذكرا ودعاء، وهذه والله إخوان الكرام طريقة لو اتبعناها مع أبنائنا وأسرنا لظفرنا بالخير العظيم ولأثرت فيهم تأثيرا كبيرا. عندما نعلم أبنائنا شيء من الأذكار الشرعية، الأذكار اليسيرة التي قد نراها نحن إخوان الكرام أنها أذكار قليلة وبسيطة ويسيرة، والله تؤثر فيهم تأثيرا عظيما. ما المانع أن يعلم الأب أبنائه بعض الأذكار البسيطة التي تقال في الصلاة؟ أتعرفون إخواني وأخواتي أني كنت مرة في بعض الأماكن تفاجأت أن بعض الموجودين لا يعرفون أن من الأذكار التي تقال قبل السلام: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. قال لي بعضهم أن أنا كنت أظن بأن هذا الذكر من أذكار الصباح، ولم أكن أعرف بأن هذا الذكر وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم وأنه يقال قبل السلام. طيب لماذا؟ لأننا نزهد جدا في موضوع تعليم الأذكار للناس، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يعلم الصحابة الكرام كيف يذكرون الله عز وجل، لأن من أكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى فهذا دليل وعلامة على حبه لله عز وجل. قل لأبنائك: يا أبنائي لا تدعوا هذا الذكر في الصلاة. طيب هذا الذكر يكون وارد عن النبي صلى الله عليه وسلم لأن الصديق طلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه ذكرا ودعاء يقوله في الصلاة. وليست هذه الأذكار إخوان الأفاضل نؤلفها من عندنا أو نأتي بها من رؤوسنا، وإنما لا بد أن نتبع فيها هدي نبينا صلى الله عليه وسلم ونتبع سنته عليه الصلاة والسلام. إذن إخواني وأخواتي لنعلم أبناءنا ونعلم بناتنا ونعلم الناس الأذكار الشرعية ولو كانت قصيرة ولو كانت مختصرة، فإن فيها الخير العظيم والفضل الكبير. والله عز وجل يقول: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. إذا أردت أن يطمئن هذا القلب عليك بالإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، وسيعطيك الله عز وجل الخير العظيم والفضل الكبير. من الحسنات العظيمة التي فعلها أبو بكر الصديق وكانت هذه الحسنة إخوان الكرام من أعظم أعمال أبو بكر الصديق وهي مستمرة إلى يومنا هذا، أنه جمع المصحف الشريف. فكل من يقرأ كلام الله عز وجل فإن للصديق منة عليه، لأنه هو الذي أمر بجمع القرآن الكريم. فإن القتل كثر في الصحابة الكرام لما شاركوا في بعض الحروب وبعض المعارك، فخشي الصديق رضي الله عنه، والقرآن كان محفوظا في صدور الصحابة الكرام، من ضياع شيء من القرآن العظيم. والله عز وجل يقول: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فحفظ الله عز وجل القرآن العظيم بأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. فكل الآن من يقرأ القرآن الكريم الأجر بإذن الله سبحانه وتعالى واصل لأبي بكر الصديق. فانظروا إلى أثر الصدقة الجارية كيف يستمر أجرها وكيف يكون ثوابها. الآن لو نسأل أنفسنا كم نسخة من المصحف موجودة إخوان الكرام في الأرض وكتبت في الأرض من بعد وفاة الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه إلى يومنا هذا؟ نسخ لا يمكن أن نحصيها كثرة ومن ناحية العدد، لأن عددها كبير جدا يفوق الحصر من بعد وفاة الصديق إلى يومنا هذا. بعض المطابع عندنا إخوان الكرام وبعض المطابع الآن التي تعتني بطباعة المصحف الشريف تطبع في السنة الواحدة ملايين النسخ من القرآن الكريم، والأجر واصل فيه لمن؟ لأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. أقوام يخرجون من هذه الدنيا ويرحلون عنها، ولكن ذكرهم وحسناتهم
لهم والثواب عنهم لا ينقطع، وهذا والله إخوان الكرام فضل كبير من ربنا عز وجل. لذلك كان يقول بعض الصالحين كانوا يقولون إن الحريص على الخير والأجر، من يحرص أن يفعل الأعمال الصالحة والحسنات والتي يجري أجرها والتي لا تنقطع بموت هذا الإنسان، فالسعيد يعمل الأعمال الصالحة والحسنات الجارية التي لا تنقطع بموت هذا الإنسان. لذلك نكثر من الأعمال الصالحة وصدقات الجارية لعل الله عز وجل أن ينفعنا بها ويجري لنا الأجور العظيمة بعد وفاتنا ورحيلنا من هذه الدنيا. ثبت في الخبر الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقتدوا بالذين هم من بعدي أبو بكر وعمر. أي أيها الصحابة الكرام وأيتها الأمة، عليكم بالاقتداء بأبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما. فالنبي صلى الله عليه وسلم أوصى في حديث آخر فقال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم محدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فالحريص على الخير وعلى الأجر إخوان الكرام يقتفي ويتبع طريقة النبي صلى الله عليه وسلم وطريقة الخلفاء الراشدين المهديين من بعده، أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله تعالى عنهم أجمعين. جاءت امرأة إلى النبي صلى الله عليه وسلم فكأنها قالت للنبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، إذا جئت إليك ولم أجدك، كأنها تعني وتشير إلى الموت، أرجع إلى من يا رسول الله؟ قال: ارجعي إلى أبي بكر. وهذا دليل على فضل الصديق، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحيل عليه ويطلب من الناس أن يرجعوا إليه بعد موته صلى الله عليه وسلم. أيضا إخوان الكرام وأخوات الكريمات، مما يبين فضل وشرف الصديق موقفه وتصرفه عند وفاة نبينا صلى الله عليه وسلم. وهل توجد مصيبة إخوان الكرام مثل مصيبة وفاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ الواحد منا لو مات بعض أقاربه والله يتأثر تأثرا كبيرا، ولكن الصديق لما مات النبي صلى الله عليه وسلم صحيح أنه تأثر وبكى رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ولكن هذه المواقف تحتاج إلى تثبيت من الله عز وجل لهذا الإنسان. توفي النبي صلى الله عليه وسلم والصديق في منطقة ليست قريبة من بيت النبي صلى الله عليه وسلم، هي في المدينة ولكنها تبعد عن مسجد النبوي الشريف مسافة يسيرة. فجاء الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه والنبي صلى الله عليه وسلم مغطى ومسجى، فكشف وجه النبي صلى الله عليه وسلم وقبله وقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله، طبت حيا وميتا. والله هذه كلمة عظيمة من هذا الرجل العظيم. الواحد منا لو قدر الله عز وجل وتوفي بعض أبنائه وبعض أقاربه في حادث أو في ظرف مفاجئ، تجد هذا الإنسان ما يملك نفسه. فبعض الناس سامحهم الله عز وجل عندما يتوفى بعض أقاربهم وبعض أبنائهم، ماذا يصنعون؟ يجرون ثيابهم، يضربون وجوههم، يمزقون ثيابهم إخوان الكرام، ويجرون شعورهم. وهذا طبعا مخالف لهدي وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ومخالف أيضا لطريقة أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. لعل قائلا يقول: يا شيخ المصيبة كبيرة والوقع جليل. نقول صحيح المصيبة كبيرة، والإنسان بطبيعة الحال بشر يتأثر. لذلك الصديق بكى لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم، ولكنه ما تكلم بالكلام السيء عن الله عز وجل. لأني مرت علي بعض الحالات، بعض الأشخاص يتوفى بعض أقاربهم فجأة هكذا، أو بسبب مرض أو بسبب حادث مفاجئ. ماذا يصنع هذا الإنسان؟ يتكلم بالكلام القبيح على الله عز وجل، يقول: يا رب لما ابتليتني ولم تبتلي فلان ولم تبتلي علان. وهذا طبعا لا يجوز أبدا أن يتلفظ الإنسان أو يفكر بطريقة مثل هذه. هذا كله قدر من الله عز وجل وتقدير من ربنا سبحانه وتعالى. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل له: كل نفس ذائقة الموت، وقال الله عز وجل له: إنك ميت وإنهم ميتون، فكيف بي وبك وبفلان وعلان وفلانه وعلانه؟ النبي صلى الله عليه وسلم ما مات أبناؤه كلهم في حياته إلا ابنته فاطمة، ما ماتت بعض زوجات النبي صلى الله عليه وسلم في حياته رضي الله تعالى عن سائر أمهات المؤمنين، ما قتل حمزة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. ماذا علمنا نبينا عليه الصلاة والسلام؟ علمنا إن القلب ليحزن والعين لتدمع
وإنا على فراقك لمحزونون، لكن لا نقول إلا ما يرضي الله سبحانه وتعالى. هكذا يكون الإنسان الصابر المحتسب على قضاء الله وعلى تقدير الله سبحانه وتعالى. صحيح يتألم، صحيح إخوان الكرام يحزن هذا الإنسان، فالإنسان بشر، ولكنه لا يتجاوز الحد الشرعي ولا يتجاوز حكم الله عز وجل. الصديق في هذا الموقف دخل على النبي صلى الله عليه وسلم وقبله وتفداه بأبيه وأمه، ومع هذا إخوان الأفاضل لم يتكلم بكلمة واحدة تغضب الله سبحانه وتعالى، وقال عبارته المشهورة: من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله عز وجل فإن الله عز وجل حي لا يموت. وهذا يبين إخوان الكرام أن المسلم دائما وأبدا يعبد الله سبحانه وتعالى. الناس كلهم سيخرجون ويرحلون عن هذه الدنيا، ولكن الله عز وجل حي لا يموت، كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. لذلك إخوان الأفاضل كان أجر الصبر أجرا عظيما جدا، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر: وأن النصر مع الصبر، لأن كلامي عن الصبر قد يكون إخوان الأفاضل طويلا، وقد يكون كثيرا، وقد يكون متنوعا، ولكن أحيانا يبتلى الإنسان في بعض المواقف، كما قال الله عز وجل: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أحيانا تجد بعض الأشخاص يبتلى بالابتلاءات العظيمة، والله ما يتكلم بكلمة تغضب الله سبحانه وتعالى، بل تجد هذا الإنسان مكثرا من الثناء على الله ومدح رب العالمين وحسن الظن بالله سبحانه وتعالى. هو لا يحمل هم الفراق في الدنيا، فالفراق في الدنيا أمر لا مفر منه ولا محيد عنه، ولكنه يحمل هم الفراق في الآخرة، إذا كان أحدهم في الجنة والآخر في النار. هذا هو الفراق الحقيقي الذي لا بد أن يتألم عليه الإنسان. أما الفراق في الدنيا فكلنا سيفارق أهله وأحبابه وإخوانه وأصدقائه، ولكنه فراق إخوان الكرام هين يسير في مقابل الفراق العظيم الذي يكون يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. لا نظن بأن الصديق ما كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم، كان يحبه حبا عظيما، كان يحبه حتى أكثر من نفسه. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يحب أبو بكر الصديق، يحب أبا بكر الصديق حبا عظيما كبيرا. ومع هذا إذا جاء الأمر وكان يتعلق بشرع الله عز وجل فهذه المحبة كانت لله، وكان يراد منها وجه الله عز وجل، فلا بد على الإنسان أن لا يعصي الله عز وجل. وبعض الأشخاص إخوان الأفاضل يموت عندهم أقارب وأرحام، تجد من هذا الإنسان ثباتا، صحيح قد يحزن، قد يبكي، قد يتألم، ولكنه إخوان الأفاضل من شدة حبه لهذا القريب ولهذا الصديق أو لهذا الإنسان يتألم تألما عظيما، لكنه لا يتكلم بأي كلمة تغضب الله سبحانه وتعالى. إذن هذا درس وموقف عجيب وعظيم نتعلمه من حياة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأيضا بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم كان الصديق على العهد، كان الصديق على طريقته في حياة نبينا صلى الله عليه وسلم، لم يتغير عندهم وعند الصحابة الكرام أي شيء إخوان الأفاضل، كانوا بالفعل من أصحاب السبق إلى الله عز وجل والتزود من العمل الصالح. ماذا فعل أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم؟ قبل وفاة نبينا عليه الصلاة والسلام جهز نبينا جيشا إلى الشام بقيادة أسامة بن زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وكان أسامة صغيرا في ذلك الوقت. فبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم دب الخلل إخوان الكرام إلى بعض قبائل العرب ومنعوا الزكاة، وبعضهم ارتد عن دين الله عز وجل. ففي هذا الظرف العظيم وبعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم أنك تبعث جيش إلى بلاد الشام وأنت في أمس الحاجة إلى أي رجل موجود في هذا الجيش، هذا أمر إخوان الكرام في ظننا وفي عقولنا القاصرة قد يكون مجازفة كبيرة جدا، ولكن الصديق علم بأن هذا أمر أمضاه نبينا صلى الله عليه وسلم، فلم يرد أن يقطع شيئا أمضاه نبينا صلى الله عليه وسلم، وقال لا أنقض شيئا عقده نبينا صلى الله عليه وسلم، فأصر على بعث جيش أسامة إلى الشام، وما كتب الله عز وجل له ولسائر الصحابة إلا كل خير. وفي هذا درس عظيم جدا لنا إخواني وأخواتي، عليك بطاعة الله عز وجل، ولا تخشى من النتائج،
ولا تخشى من العواقب. فمن ترك شيئا لله عوضه الله عز وجل خيرا منه. بعض الأشخاص إخوان الأفاضل قد تمر عليهم مواقف معينة والشيطان يزين له: إذا خالفت أمر الله سيتيسر عليك كذا وكذا وكذا، وإذا وافقت أمر الله سيتعسر عليك كذا وكذا وكذا. لا تطع بارك الله فيك النفس، ولا تطع بارك الله فيك طريق الشيطان، وامضي واثبت على طاعة الله عز وجل، وقدم محبته سبحانه وتعالى. أذكر أن أحد الأشخاص شاورني في موضوع معين يتعلق ببناء منزله، فقلت له: لو بنيت منزلك بهذه الطريقة فإنك ستكون قد بنيت هذا المنزل بمال حرام. قال: مال حرام؟ قلت: نعم، لأن المعاملة التي تذكرها معاملة لا تصح ولا تجوز. قال: معاذ الله عز وجل أن أقبل بأن أبني بيتي من مال أصله حرام وأصله سحت. المهم ترك هذا الرجل هذا الأمر، وما هي إلا أيام أو يعني فترة وجيزة ويتصل علي ويقول: فتح لي أبواب من أبواب الرزق ما أغناني الله عز وجل به عن الطريقة الأولى، الطريقة المحرمة. وهكذا الإنسان إخوان الكرام إذا ترك الأمور التي يبغضها الله طلبا في محبوبات الله عز وجل وطلبا في الأجور والحسنات من عند الله سبحانه وتعالى، والله سيرتاح راحة عظيمة وستكون عاقبته إلى خير عظيم. الصحابة الكرام لما أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة من مكة إلى المدينة، صحيح ترك الأوطان أمر صعب، ولكنه لما كان أمرا نبويا وأمرا ربانيا استجابوا لأمر الله عز وجل. فبعد ذلك ماذا كتب الله؟ كتب الله عز وجل من الخير الشيء الكبير والشيء العظيم. قال الله عز وجل: ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. أيها الآباء الكرام وأيتها الأمهات الكريمات، لنعلم أبناءنا أنهم إذا تركوا شيئا لله واستجابوا لأمر الله وواظبوا على طاعة الله عز وجل سيجدون كل خير بإذن ربنا سبحانه وتعالى. في حروب الردة وقتال مانع الزكاة وقف الصديق المعروف برقته وخشيته ودمعته السريعة، وقف إخوان الكرام كوقوف الأسد في وجه هذه الفتنة العظيمة. فكتب الله عز وجل: وعادت جزيرة العرب كلها إلى دين النبي صلى الله عليه وسلم ودخلت في دين الله عز وجل. فانظروا إخوان الكرام إلى هذا الخير العظيم الذي ننعم به، هذا كله من حسنات الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. ليس هذا فحسب، بل جهز الجيوش، وكانت جيوشه إخوان الكرام هي البدايات لفتح البلدان وفتح سائر الأمصار. فكتب الله عز وجل الخير العظيم ودخل الناس في دين الله سبحانه وتعالى أفواجا، وهذا كله من حسنات من حسنات الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. وأحيانا إخوان الكرام تأتي بعض الفتن وتأتي بعض النوازل، فلا بد على الإنسان أن يكون ثابتا صلبا صلدا عندها، لا تتزحزح عن اتباع كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فإن بعض الفتن قد تأتي وتجعل الإنسان في حيرة من أمره. ما المخرج منها وما النور في هذه الظلمات الكبيرة؟ النور إخوان الكرام أن تمتثل وتطبق قول الله عز وجل وقول النبي صلى الله عليه وسلم وتثبت في هذه الفتن. طيب من الذي ثبت أبا بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه في هذه الفتن؟ ثبته الله عز وجل. لذلك كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. فتن عظيمة جدا وقعت بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، والصديق يثبت عندها ثبوتا عظيما. هذا دليل على ماذا؟ على أن التوفيق إخوان الكرام والثبات والتسديد في مواقف كثيرة وفي مواقف عظيمة مثل هذه لا يتطلب الأمر إخوان الكرام ذكاء، ولا يتطلب إخوان الكرام عقلا كبيرا، بقدر ما يتطلب توفيقا ربانيا من الله جل جلاله وتعالى ملكه وسلطانه. لذلك ابن القيم يقول: أجمع العارفون بالله أن التوفيق ألا يكلك الله إلى نفسك. فلذلك الإنسان دائما يسأل الله سبحانه وتعالى ألا يكله إلى نفسه طرفة عين، ويسأل الله سبحانه وتعالى دائما وأبدا الهداية والسداد والتوفيق، ويسأله سبحانه وتعالى أن يعينه على ذكره وشكره وحسن عبادته. لأنه قد تأتينا مواقف إخوان الكرام والله إن لم يوفقنا فيها ربنا عز وجل نوشك أن نضل ونهلك أو أن نقع في الزلل والخطأ. فالإنسان يحتاج دائما وأبدا إلى توفيق
عظيما جدا من ربنا سبحانه وتعالى، كما وفق الله عز وجل أبا بكر الصديق في حياته كلها. وبعد هذه الحياة توفي الصديق رضي الله تعالى عنه، وكان عمره من ناحية عدد السنوات كعمر نبينا صلى الله عليه وسلم. فانظروا إخوان الكرام كيف جمع الله عز وجل له بين صحبة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت عدد سنوات حياته كحياة نبينا عليه الصلاة والسلام. وأين دفن الصديق؟ دفن في الحجرة الشريفة بجانب نبينا صلى الله عليه وسلم. فكل من يزور النبي صلى الله عليه وسلم، وكل من يزور مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك يزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم، يسلم على نبينا، ثم بعد ذلك يسلم على أبي بكر وعمر رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يوفقنا لكل خير، وأن يجمعنا بالصديق في الفردوس الأعلى مع نبينا صلى الله عليه وسلم. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.